يا معلم، رمضان من دون معروك ما بيمشي الحال، مشان هيك اليوم بدنا نعرف مين عنده اطيب معروكة شوكولا بالشام. جبنا من عند بريزيدنت، جبنا من عند أمية كلاس، من عند امبريس، ايبك تشيز كيك، ومن عند ويمبي. خلونا نباشر باول وحده من عند بريزيدنت. هاي بقى يا جماعة حقها 10000. شايفين ال package ما احلاها؟ ك box عالمية، كثير حبيت. بقى بدنا نشوف من جوا. تعال شوف خيي، تعال. والله شكلها طرية. اول شيء بدنا كفوف. هلا نحن يا جماعة بدنا نقطع قطعه صغيرة من كل وحده مشان يبين معنا تماما مين الاطيب. شايفين شلون الحشوه؟ بس ليك طرية، بس تكون هيك المعروكه معناتها على عيني. تعال ندوق هلا. منيحة والله، طيبة. كسعر ب 10000 بنحكم بعدين. امبريس يا جماعة ب 13500، يعني هذا زيادة عن بريزيدنت. ليش جايب ورق؟ ما بعرف، يعني احنا دافعين 10 هنيك. هي جاي بصحن هيك وكحجم اصغر، بس ليك طرية يعني. شايف هي مليانة مليانة كلها. طيبة والله. رامي دوق عجينة المعروك تبع فيها شيء طيب. عجينة طيبة طيبة، تحسها نغشة. هلا بقى بيجي دور أمية كلاس. أمية كلاس يا جماعة ب 15، بس ليك معها كرتونة كبيرة هي. تعال نفتح نشوف. ليك منظرها حلو، ها حبيت هي حبات الشوكولا فوقها، بس الكرتونة شوي مبالغ فيها كبيرة، يعني كانت تتصغر تطلع مقنقة. كحجم تحسها أكبر معروكة. شايف هي مثلا شلون؟ هاي بعد ما يخبزوها بيقسموها بالنص وخلص بيحطوا لها الشوكولا. طيبة، ما فيني احكم للاخير. عم يدوق. لا كبيرة كبيرة. يا زلمة فوق ما عم دللها. تعال عندي، تعال. دافع حقك 19000. يا جماعة هلا رحنا عند ايبك تشيز كيك. مثل ما كنتم شايفين هي ال box تبعها بيجي بعلبة بلاستيك شفافة، نفتحها نشوف جوا. تعال شوف، ليك حجمها مثل حجم البريزيدنت، بتحسها عليها شوكولا، شكلها طرية. شوف معبينها بقلب الشوكولا، والله مليانة. عجينتها عادية، ليك تحسها من برا طرية، بس لما بتدوق لقمة، خلينا نكفي عليهم بحكي لكم آخر شيء. بتعرف شو الفرق؟ رامي رح اقسم لك قطع صغيرة. هي بقى يا جماعة ب 19000، توقعت تكون لسه أجود بكتير لأنه في فرق سعر منيح. والله أنت كمان تعي لعندي، أنت كمان شاركي ب 19000. وصلت وصلت وصلت. كان رح يصير حادث ببكي. يا جماعة من عند ويمبي كمان ب 19000. ال box تبعها لذيذ يعني، كرتونة على القد شكلها جاي، بس لحد الآن أنا معجب بهذا ال box ك packaging. بريزيدنت على عيني. هاي الشوكولا شكلها جاي من فوق، ليك حبات شوكولا كمان هدوم نفس تبعت أمية كلاس. wow رامي، هي بيني وبينك. جاهز؟ جاهز، مباشر سوا. يلا مباشر سوا. عجينة طيبة ما سيئة، الشوكولا عادية. بالنسبة لكثرة الشوكولا أنا أبداً ماني معه، يعني أنا ما بدي آكل شغلة، بدنا ناكل شغلة متوازنة مع عجينة المعروك مع الشوكولا، بده يكون فيها شوكولا متناسب مع الهي. هلا احنا خلصنا آخر صنف، بس هلا أنا شو بدي أعمل؟ أنا بالنسبة إلي أطيب معروكة شوكولا، بس بدي آكل لقمة أخيرة بس هيك عشان تكون متأكد تماماً. أوريني، ناولني هالصحن عندك. والله امبريس. امبريس هذا اكيد. امبريس يا جماعة، عجينته، عجينة المعروك، عجينة المعروك top. ليك حجمها اصغر بس لذيذة. طيب تنويه يا جماعة، هي الحلقة ما دعاية لحدا، مجرد رأي شخصي. هلا نجي للموضوع الأهم، كلياتنا بنشتهي شغلات وبنطلبها، فيا معلم انت مشان ما تتخورف، نحن مستعدين نتخورف عنك، اكتب لنا اياها ونحن بنجربها. بنشوفكم بالحلقة الجاية. See you يا قوم. Come.